السلام عليكم. جيت اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه زوينه لصحاب الناس اللي كيكحبوا وعندهم الكحه ديالهم ماشي ناشفه. فهاد الوصفه رهيبه. فخاص عندنا حب رشاد وعندنا دانون طبيعي، يعني ما فيش السكر. كنشدو كان ناخدو غير تقريبا معلقه صغيره ماشي عامره بزاف، كنحطوها فيها، كنحطها في دانون ثاني. غادي ندير ليه ثاني ماشي عامره بزاف، ونديرها نخلطهم بجوج. يعني هي غير واحد لشخص واحد، انا غادي ندير لشخصين، لشخص واحد غير دانون واحد يكفي. فتخلطيها تعاودي تسديه تخلطي. انا بغيت ندير لشخصين، فمن بعد تسديه وتحطيه في الثلاجة لمدة طول الليل، يعني الليل ليلة كلها تحطيه فيها. غدا في الصباح ان شاء الله اول حاجه تفطري به هو تفطري بهاد يوغورت مع حب رشاد. حب رشاد كيكون كبر منتفخ. ف هاد الوصفه رهيبه يعني للسعال. فان شاء الله بالشفاء، ونسألكم الدعاء. مع السلامه.